والله العظيم لو ادري بيها مال موطه ما اخذها، الله شاهد علي، لو ادري بيها مال موطه ما اخذها. عمالي شوارب ويضحك علي، مش وقت انت ما عندنا بسيارة عم، 70 كهربائي جبت للبيت، يا اهل يجي يشوفها وينهزم، قال عمي هاي مو سيارة عمي، صرت مضحك، الله شاهد علي. عمي شوف جسد هاي الميزانية اخذ له مليون وانهزم. قال لي واحد احفر القاع، واحد يقول لي جيب فحم، واحد يقول اسحب من الضغط. عمي تعبت، الله شاهد، اريد فزعتكم، اريد وقفتكم. والله انا زلمة انضحك علي، والله العظيم انضحك علي. لعب هي هاي سيارة عمي، وابو جنة يقول لي يطلع في فيديو يقول لي تبطر، انا اتبطر؟ هي هاي نعمه حتى تبطر عليها؟ هي هاي نعمه حتى تبطر عليها؟ والله العظيم تعبت نفسيا. تعال شوف، واحد يقول لي احفر القاع، عمي احفر القاع، حتى فحم جبت، حتى فحم جبت. ايش عندك يا باباني؟ بس عندي كباب عمي. لا حد يقول لي على الخير، لا حد يقول لي على الخير، تعبت والله العظيم، ما ظل بيا بعد ابد. لا حد يخابرني ويقول لي على الخير عمي، هاي مو مال خير، هاي مصيبة وقعت على روسنا والله العظيم. عمي يا خير يا دنيا، جبتها سحب من بغداد 7 ايام يلا وصلت دياله.